بسم الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. صلوا على رسول الله يا احلى مشتركات على قلبي. حبيت نشكر البنات اللي دخلوا جدد معانا ونقول لهم نورتوني ومرحبا بكم خواتاتي. هنا جبت لكم وصفه الشيكولا يا البنات اللي وعدتكم بها في الفيديو السابق، وطبعا راني موعدتكم بالخبز التورتيلا وان شاء الله راح نديرو معاكم. هنا درت قهيوه تاع ولاد نايل، كيما تعرفوا حنايا نديرو القهوة الخضراء ونديرو الشيح ونديرو الصفايه، كاش نهار نشاركها معاكم ان شاء الله. وحطيت القهيوه تاعي. هنا عندي البسيطه راني نوري لخواتاتي، خدمتها من قبل نهار قبل، ايوا قلت نفطر بيها، خرجنا منها صدقه طبعا. ان شاء الله ربي يعجلو معروف مقبول علينا وعليكم. وخليت شوية ليا، وهنايا درت هذيك شوية تاع نيسكافي البنات كانت عندي مفتوحة، قلت خير من اللي نرميها، وزدت القهوة الخضراء تاعنا. المهم وحطيت كيما اي امراة جزائرية، نقعد نخمم واش ندير غدا واش ندير عشاء. انا يعني ساعات ما نديروش غدا، نفطروا زين وما نديروش الغدا، نديرو direct عشاء زين على حساب واش كاين في الدار، والحمد لله على كل حال. هنا البنات كما راكم تشوفوا فيا راني نفطر. هنا راه كان ما بيش شحال كانت الساعة، بصح كانت الصباح. المهم جبت لكم هذه الوصفة باش تجربوها البنات وتدعوا لي، ما تزيدوش تشروا الشيكولا. هنايا هذه الوصفة تهبل وسهلة واقتصادية. نجيبوا كيله تاع السكر وكيله تاع الزيت وكيله تاع الحليب وكيله تاع كاكاو، نحطو في وين رايحة تخلطي، هذه راح تتخلط بال mixeur. حطيت السكر مع الحليب ومع الكاكاو. راح تشوفوا كارثة صرات فيا، وش نقول لكم، صرات فيا واحد الدقيقة ربي استر وخلاص. المهم حطيت كيله تاع السكر والكيله تاع الحليب والكيله تاع الكاكاو، بلا ما نحطو الزيت، نحطو هذو ثلاث المكونات ونرحوهم البنات. علاه؟ باه يذوب لنا هذاك السكر، خاطش الا كان درت الحليب الزيت معاهم يطول ما راح يذوب لك السكر. ايا نديرو هذو ما قبل ونرحو كيما راكم تشوفوا هنا فيا البنات. بديت نرحي في هذوك المكونات ثلاثة، ومن بعد صرات لي ديقه، انا قلت بسم الله والطاسي تتقلب، ما خلالي هذاك ال potager الارض. وش نحكي لكم يا البنات، اثرت فيا وليت نكبر الله اكبر الله اكبر. شوفوا شوفوا ومن بعد عاودت لكم مكونات بلا ما عاود صورت، يجيكم فيديو طويل ولا بالي بلي تتقلقوا. انا عاودوا قلت كيما قلت لكم نجيبوا هذوك 3 كيلات، درت السكر والحليب والكاكاو. هنا البنات نبقاو نرحو كيما راكم تشوفوا فيا، راه تولي سائله عادي، ونبقاو نزيدو في الكيله تاع الزيت بالعقل على 3 خطرات 4 خطرات كيما حبيتو، نزيدو بشوية كيما راكم تشوفوا البنات، ونرحو حتى نشوف فيها ثقالت ولات لك شيكولا كيما اللي نشروها. شوفوا البنات راني نرحي، ما تخافوش، كل ما ديروا الزيت كل ما تثقل. ماذا بكم احترموا الكمية، لازم يكونوا نفسهم، ولا حسيتوها شوية ثقيلة مايها زيدوا لها الزيت. هنا جاتني روعه، وصفه سهلة، نتمنى كاع تجربوها البنات. ما ننساوش الرشه تاع الملح، انا راني نسيتها في الاول، لازم ديروها البنات، اكدوا لي ديروا رشه تاع ملح، شي مغرف ملح رشه، فهمتوني؟ وهذه هي، وتجي تهبل وتجي بنينه وتشد لكم شحال انا ما تشدليش، انا نحب الشيكولا ما نكذبش عليكم، نخدم بيها نديرها نخدم بها ياسر حوايج. هذه راني درت بها les crêpes، صح سمحوا لي ما شاركتهمش معاكم، كاش نهار نشارك معاكم les crêpes. وكيما وعدتكم بخبز التورتيلا قلت لكم نديروا لكم ان شاء الله باذن الله الفيديو اللي بعد هذا الى حيانا ربي راح نشاركه مع خواتاتي. شوفوا البنات تهبل تهبل، انا عن نفسي ما نزيدش نشري، راني قلت لكم مانيش راح نزيد نشري الشيكولا، اخذت الشيكولا ماشي كاع الشيكولات كاع كاع كاع، بصح كاينين دوكا اللي ما عادوش يجوا زينين وما عادش تجي بنينه، عاد تجي مزيته وغاليه يا اختي. الاقتصاد وما الاقتصاد. هذه هي، نتمنى كاع تجربوها، واللي ما فهمتش حاجة طبعا حبيبتي كتبي لي في commentaire ونفهم اختي وراه المشكل، نكتب لك. وما تنسوش البنات هذا الانستغرام تاعي، نتمنى تزوروه. وديروا دوره خفيفة وتشوفوا مني داك شارك فيه ثاني فيديوهات تاع الطبخ ووصفات كي ما نحطش في القناة، بصح راني متوفرة في الانستغرام. وهذه هي بعض من وصفاتي. طبعا ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو البنات، وعجبتكم الوصفة، ونكون فهمتكم bien، ما صرعتكمش بالهضره. وما تنساوش like حبيباتي. نتمنى ان شاء الله الفيديو الجاي نلقاكم كاع راكم بخير. مع السلامة.